انه ليش بنيران تصلونه كان بالجنة ليش بنيران تصلون غير الحي الساد اللي ظنه بالحقيقة يوم يوشونه غير الحي الساد بظنه بالحقيقة يوم يوشونه يا ورودي وفوعت اسمنه لي شراكوا يوم لا تبيعونه يا ورودي وفوعت اسمنه لي شراكوا يوم لا تبيعونه والهوى له شارعنا وسنه دار سنه ما بي مارو مهيض ما بي ويليه هل ما بأسباب غريبة ما بي أسباب لأني أسباب إني غريب عن موشن يسعابي ويليه